صباح الفرح وجمعة مباركة. هذه أيام فضيلة ما شاء الله. احنا طبعا أول ما نصبح البيت لازم البخور، طبعا تيامو. الحين هو تيامو الغرام، بعد ما نخلص من تيامو نشوف شنو في شيء ثاني. الريحة ما شاء الله لا قوة إلا بالله. أقول لكم إنه love you l'amour، متصدرين في بوتيكات الحمد لله، الحمد لله. نور جيهان يعتبر الأفضل مبيعا الآن، نور جيهان. وطبعا الرشوش اللي متعود عليهم يرجع ياخذ، هذا شيء. لما في ناس يسوون order يسوونه بنفس الاسم، فيطلع عندنا هو ايش كثر ماخذ. فالحلو اني اكتشف مرة ثانية عشان يضمن انه موجود عنده. وطبعا مثل ما تعرفون انا رشوشي او بخوري او whatever نسويهم هم. شوف ان نفس اللي ماخذين بعد فترة يرجعون ياخذون، يا ان ربعهم يشمون عندهم الرشوش يرجعون ياخذون، او انه هو يكون ماخذ واحد دفعة واحدة، وبعدين ما نرجع نعيدهم عشان نرجع نسوي أشياء جديدة. دايم احنا عندنا تجديد في البوتيك، دايما سعيدة ان love you و l'amour و love you. love you بالذات هو رقم 1 مبيعا بالنسبة للرشوش، بعدها يجي l'amour. هذيلا طبعا لأنهم موجودين من أول فالبيع عندهم مبيعاتهم وايد حلوة. مثل ما تعرفون ان كل اللي يكتبون لي في تويتر أو في الانستغرام أحلام متى بتنزلين آثاب أو تسنيم أو أستاج، أقول لهم عليكم بالعافية، اللي عندهم عليهم بالعافية. بس للأسف ما راح يرجعون مرة ثانية، على الأقل حاليا ما راح يرجعون. أنا في البيت شوفوا ما أستخدم إلا رشوشي، طبعا في أشياء حلوة أستخدمها، أعواد، بخور، بس طبعا بالنسبة لي أنا love you l'amour حاليا لأن ريحتهم حلوة، ال powder اللي فيهم، المسك اللي فيهم، العنبر اللي فيهم، هو اللي يدوم عندنا في بيوتنا. نحن الخليجيين ريحة وأطياب بيتنا مختلفة طبعا، مع احترامي للجميع، كل حد عنده ريحة معينة يفضلها. طبعا دايما تسنيم أنا عندي أعشقه، بالرغم أن أنا أحبه في الشتاء. أنا أقول لكم الحق، أحبه في الشتاء لأن ريحته وايد حلوة، وأحبه في الزواجات، في الحفلات، في المناسبات، لأنه ثقيل ويقعد. أما أثاب لا، أفضل لكم أثاب، ريحته باردة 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 باردة، وايد حلوة. أستاج نفس الشيء، أثاب وأستاج نفس الشيء. هذا اللي هو ديم، هو العطر الجديد، اللي هو المسك، خرافي. طبعا أنا أستعمله، وهذا طبعا ممكن يكون للبنات وللشباب لأنه مسك pure مسك، ريحته عظيمة. طبعا للحين ما نزل، أول ما ينزل لا يفوتكم. خلوا كل ال collection مالي عندكم لأنه صدق كل واحد ريحته غير. الريحة عندنا في البيت ما شاء الله. وهذا تيامو العود. وشكرا لكل اللي يحبني وكل اللي ياخذ l'amour و love you، رشوشاتي، عطوري، نور جيهان البطل. شكرا للكل اللي ياخذ من بوتيكي حبايبي، شكرا شكرا من القلب، الله لا يخليني منكم. الحين بنزين البيت بالورد. طبعا أنا بيتي دايما في كل corner تلاقون فيه عينات أنا أحبها، وفي مخلطات. أحب ريحة البيت اللي كله عود وبخور، أحب وايد، أحب الورد. عندي في البيت يوميا، تقريبا يوم day by day لازم يجيبون ورد، day by day. برجع أقول لكم l'amour love you الأفضل مبيعا في بوتيكات الحمد لله. طبعا هاي الرشوش. لا يفوتكم عطوراتي ورشوشي، لأنه صدق روعة وثابتين. لاموغ يعني اللي مثل ما قلت لكم، اللي تستخدمها مرة لازم ترجع تطلب مرة ثانية من جديد. أحبكم. والحين الصيف جاي، live يشتغل يطلع أحلى ريحة بخور، ودكم تاخذونه معاكم حق الصيف. حركة بسيطة، تحطون داخلها البخورة هني داخل، تغطونه، click، double click. تعرفون شو ميزة الدخون؟ لما تاخذونه ريحة العودة ولا ريحة البخورة ما تحترق، يعني ما تاخذون شيء تحطون فيه العودة وتحترق. يعني حتى دايما أقول لكم، حتى العودة لما تحطون العودة ما تكون العودة الجمرة حمراء، تنتظرون عليها شوية وتحطون عليها العودة، تتم تعشور طول اليوم، تصير ريحة المكان خيال. طبعا thank you دولتشي جابانا، ارسلوا لنا هدية عطور، حنفتح لكم اياهم. وش هالريحة الزينة؟ اي والله انه زينة. الريحة الخمينة. والله انه زينة. من وين شميتها؟ منك صاير من آخر الدور. اي من روعة. الدور الثالث. صدق صدق ما شاء الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على ثقتكم ومحبتكم. اسأليني شو اللي يا اي والله انه زينة. الريحة الخمينة. والله انه زينة. من وين شميتها؟ منك صاير من آخر الدور. اي من روعة. الدور الثالث. صدق صدق. قلتي ايش قلتي ما؟ شو جابك عندي؟ عرفت انك انت واعية ايه. يوم شميت الريحة البخور. ايش انا واعية من الصبح، صليت الصبح وقريت قرآني. صدق؟ شو صدق؟ إي، ادري انك اليوم تصلين وتقرين، بس في الغرفة ما ادري إن نزلتي تحت. لا لا، قريت في الغرفة وبعدين نزلت تحت وقريت الكهف، قريت قراءاتي مال كل يوم. ما شاء الله، والحين قاعدة سمعت أحفظ. صوتك وانت تقرين. بعدين بس ما قاعدة حبيت ازعجك. بعدين قاعدة أحفظ الحين القرآن الحمد لله. الرحمن، الواقعة، الفتح، النجم، ما شاء الله، ربي ياسين، الحمد لله تممنا شفتي عليها. هاي الورد الابيض، I'm in love مع الورد اي اليوم الأبيض. صورته، الا انت بس اليوم معتكفه في غرفتك. عشان معتكفة فوق. ايام فضيلة مبروكه. الحمد لله، الله يدومها علينا وعليكم. آمين يا رب. قالت لي شو اسمها اشراق ان لاموغ ولافي.